السلام عليكم ومرحبا بكم في قناه لا بوزيتيف. معكم ايمان انوار تازي، نوتريسيونيست كوزميتولوجي لابورونتين. الوغ الفيديو ديال اليوم غيكون فيه بعض الاجابات على الاسئله ديالكم اللي طرحوا غير البارح ويعني واليوم. المهم اسئله اللي مهمه بزاف. اول حاجه غادي نجاوبكم على الزيت اللي عامل دابا ضجه في انبات الشعر اللي مشهور وبزاف الدراسات كيهضروا عليه، الروزماري اولا زيت ازير اولا زيت اكليل الجبل. غنهضر لكم على الفرق ما بين الريحان والحبق سويتا الفيديو اللي يلاه تحط واللي دار لكم شويه ديال اللبس، وكان عاود اسئله على بما ان الناس دابا كيحضروا التحضيرات ديال رمضان على السفوف، يعني السفوف اللي اولا سلو اللي ممكن انه زعما في رمضان واش صحي ولا لا، وكيفاش نحضروه بواحد الطريقه اللي صحيه باش نستافدوا منه كاملين. واخا غادي نبدا لكم بزيت ديال زيت اساس ازير. واش بصح عنده فعاليه في انبات الشعر وفي علاج التساقط؟ عنده فعاليه، ماشي غادي نقول لكم عنده فعاليه يعني ديريه اليوم السيمانه الجايه غتلقاي شعرك صافي ما بقى فيه حتى شي مشكل، لا، ولكن هو من اشهر الزيوت اللي تتوقف التساقط وكتنبت الشعر. ما كنهضرش على الزيت النباتيه ولا الويل الماسيغا، لا، انا كنهضر على الزيت الاساس او الويل اسونسيال ديال الغوماران ديال ازير ديال اكليل الجبل. راه شوفوا سمحوا لي، راه المشكله ديال الترجمات ديال مع انا اصلا كنتعامل غير بليمو الاسماء اللاتينيه ديال النبته، فملي كنجي نبدا نترجم راه غير سمحوا لي بزاف. المهم اكليل الجبل هو ازير، هو الزيت الاساس ديال ازير، هو اللي عنده فوائد ماشي الزيت النباتيه. هاد الزيت هذا تعملوا دراسات كثيره عليه، ومؤخرا كاينين بعض الدراسات الامريكيه اللي قارناته بالمينوكسيديل ولقات انه بواحد الاستعمال معين كاين واحد ليفي اللي تيقارب ليفي ديال المينوكسيديل 2%. هاد الزيت هذا ممتاز. طبعا راه ما كنهضروش على الحوامل المرضعات الدراري الصغار لي زيبيليبتيك وبزاف واحد الكاتيجوري غادي نتفاداو، حنا تنهضروا على لي زادولت اللي عاديين ما عندهم حتى شي مشاكل صحيه. غير هو فين كاين الاشكال ان هاد الزيوت الاساسيه سورتو في المغرب الله يهديهم كيبيعوا لكم غير الريحه. ما بزاف الناس كيبيعوا زيوت اساسيه اللي ما عندها حتى شي علاقه بزيت الاساس، يعني غير الغش. هنا خصكم تردوا البال مزيان لهاد النقطه هذه وتاخذوا من مصادر موثوقه. من بعد ان شاء الله غادي نرشح لكم ونوريكم منين غادي تاخذوا زيت اساس ديال ازير. فوالا هذا هو، وغنوريكم المهم هو باش توظفوا راه خصو يتوظف في تركيبات باش يعطي داك ليفي المزيان. كنعاود نكرر، ما كنهضرش على الزيوت المعجزه اللي كتنبت الشعر في السيمانه ولا شي حاجه. حنا كنبغيو شي حاجه اللي كتحفز الدوره الدمويه وكتساعد على النمو وعلى انبات وقوه الشعر، ويعني بشويه. وطبعا غادي يكون واحد ليفي مع واحد الاهتمام بالداخل ديالنا بطبيعه الحال. فوالا هذه النقطه نتمنى انني نكون جاوبتكم عليها وصافي. سدينا هاد السؤال هذا، يعني جاوبنا عليه باش ما تبقاوش دايخين فيه. غنجي للدوخه ديال بصح. الدوخه ديال بصح كانت على الفيديو الاخير اللي حطيت لكم واحد الفيديو كنهضر لكم فيه على الفوائد ديال الريحان والفوائد الصحيه والجماليه وكيفاش كيتصايب وكل شيء، بزاف ديال ديتاي. نتوما غتلقاو هذا الفيديو هذا غتلقاوه في الفوق، وغتلقاو حتى في صندوق الوصف باش تمشيو يعني تستافدوا منه مزيان. واحد النقطه كانوا تعاليق كثيره انني خلطت ما بين الريحان وما بين الحبق. غنقول لكم واحد الحاجه، هاد النبته هذه انا اللي كنهضر عليها هي البازيليك. انا هذاك الشيء كنعطي الاسم، عطيت لا فامي وعطيت الاسم اللاتيني ديال النبته باش كومسا الواحد يكون كلاغ. دابا شنو انا قاريه هاد لا فيتوثيرابي ولا غوماتيرابي قارياهم في اليوكي، يعني بالانجليزيه وبالفرنسيه عاود في لا فرنسا، وعاود عامله ترجمه
التعريب دبلوم في مصر في القاهره. هاد الدول كامله عندهم البازيليك هو الريحان. هذه الترجمه. دونك الدول العربيه او لا على برا البازيليك هو الريحان. حنا في المغرب البازيليك هو الحبق. دونك حنا عندنا في المغرب البازيليك هو الحبق. انا هاد النقطه سمحوا لي بزاف مشات ليا حتى قريت التعاليق ديالكم. فالبازيليك عندنا في المغرب هو الحبق. فانا اللي تنقصد لكم هو اللي وريت لكم في الصوره. انا اللي وريت لكم في الصوره هو هذاك اللي انا كنهضر عليه، هو اللي عطيتكم الفوائد الكثيره ديالو. غنجيو دابا للريحان. يعني دابا انا صافي، دابا انا درجت معكم. غنجيو للريحان، غنجيو للميخت ياك. هاد النبته هذه هي عباره على واحد لاغبيوست، هي عباره على شجيره. هاد الشجيره هذه حتى هي الوريقات ديالها عندهم فوائد كثيره صحيا وتجميليا، ماشي بقوه الاخر في الجهاز الهضمي، ولكن عنده قوه كبيره في الجهاز التنفسي. يعني الناس اللي كيشربوه داكشي راه كيحسوا. الرائحه حتى هو الريحه ديالو ما نعاودش لكم، الريحه ديالو رائعه. حتى هو كيتستعمل في الغرغره، وكيتستعمل في لي بارفون، وكيتستعمل يعني في لي جيل دوش، وكيتستعمل في بزاف ديال الحوايج اللي عندهم الريحه. هذا الميخت اللي هو الريحان. الريحان عندنا دابا بالدارجه. الميخت اللي هو اغبيوست صغيره. غنبقى نركز لان فريمون برافو عليكم، رديتوا البال ونبهتوني، الله يجازيكم بخير. وسمحوا لي بزاف لان لي زيتود ملي تيكونوا بواحد اللغات مختلفين وهذا راه وقع لي في بزاف ديال النباتات. بعض المرات كنلقى شي اسماء اللي غريبه جدا. المهم تتلقى واحد الصعوبه. المهم غنرجع لكم لهاد النبته ديال الميخت. هذه الويل اسونسيال ديالها حتى هو رائع رائع للبشره، حتى هو تونيفيون. هاد النبته هذه حتى هي تونيفيونت. دونك الويل اسونسيال ديالو حتى هو رائع للبشره، حتى هو باش زوينه البشره اللي كتكون كبيره في السن ماتور وكتكون تاغن ما عندهاش فاقده داك الوين زوين ديالها. وكيصلح هاد الويل اسونسيال ديالو فاش كندخلو. انا كندخلو في التركيبات ديال العينين، كونتور دي زيو. هو فاش كيصلح هاد الميخت هذا كيصلح في سميتو. وطبعا الشراب ديالو راه رائع، سورتو ملي تنهضروا على الجهاز التنفسي فهو رائع فيه. وتا هو غني بلي زونتي اوكسيدون، دونك كينقي لينا الجسد ديالنا. حتى هو تشربوه مع اتاي، حتى هو تشربوه في رمضان، حتى هو ممتاز. لا بودغ ديالو حتى هي تصايبوها، حتى هي ديروا بها ماسكات، لاننا كنهضروا على واحد النبته اللي تونيفيونت. حتى هي نفس الماسكات تقدروا تستخدموها فيها. فوالا دونك هاد النبته هذه نتمنى نكون استدركت الموقف، لانني حاولت نسجل الفيديو دغيا باش ما نخليكمش كتسولوا وما تلفوش. واستسمح الا كنت انا سبب في انني خلقت لكم واحد اللبس، ولكن كنعاود نكرر انا هذيك النبته اللي تكلمت عليها في الفيديو السابق، وهذاك هو نفس الاسم ديالها في جميع الدول العربيه وحتى الدول الاجنبيه. دونك كيبقى عندنا حنا واحد الاختلاف بسيط في المغرب. ما عرفتش واش كاين نفس الاختلاف في تونس وفي الجزائر وفي الدول المغاربيه ولا غير عندنا بوحديتنا. غادي نجي للسؤال الاخير ديالكم اللي بزاف سولوا عاود ثاني على سلو او لا السفوف او لا الزميطه. بزاف كيسولوا السفوف عافاك كيفاش نحضروا بطريقه صحيه بما اننا دابا حنا في التحضيرات ديال رمضان. السفوف هو واش مفيد ولا لا؟ طبعا مفيد ويلي. هو راه واحد لا بومب ديال لي نوتريمون، شي حاجه ممتازه. غير هو منين بغيو نصاوبوه حبه هذا اللوز ما يتقلاش يتحمر، حبه لو الزنجلان ترفعوا درجه الحراره ديالو شي شويه ولا بلاش، هي شويه كاع الا بغيتو تخلصوا منه الزيت هي شويه ولا بلاش. الدقيق الفورس لا نعوضوا بالدقيق ديال الحبوب. الزيوت المهدرجه لا نعوضها بزيت الزيتون اللي ما خصوش يتقلى ما خصوش يتحرق. وبزاف الناس راه كيمشيو عند المطحنه وكيديو كامل داكشي يعني كيطحنوا لهم تيخرج، حيت بزاف دايرين ديال النباتات اللي دي غرينيلوز اللي عندهم زيوت تتخرج منها، دونك ما كتحتاج انك تضيف زيوت اخرى. دونك الا التزمنا طبعا السكر نديرو بلاصتو. العسل الحر بزاف لا يقول لي العسل غالي وهذا الله يحسن العوان، ولكن حنا دابا انا كنشرح لكم باش هاد الاكله تكون صحيه. هادشي اللي كاين وكتضيفوا بذور اخرين باش تستافدوا. الا كاين اللي كيضيف الكركاع، ولكن الكركاع دغيا كيعطي واحد الريحه
ما زويناش دغيا كيفسد. دونك نتوما هكذا المهم انكم كتستخدموا مجموعه من البذور النافع، حبه حلاوه، يعني مجموعه من البذور اللي كتعطيكم الفائده وتتخليو الاطار الصحي، يعني سورتو الطهي ديالو او التحضير ديالو يكون في لي نورم باش يعطينا واحد الاكله صحيه. فوقاش غتاخذوه ان شاء الله وباذن الله؟ من الافضل عاد تيسلو، وراه بزاف د المغاربه كيعملوا هذه القضيه، ما تياخذوش مع الفطور، تيخليو حتى ديك الوجبه البينيه ما بين الفطور والسحور، لان راه ما كاينش عشاء. وجبه بينيه ما كاينش العشاء، كاين الفطور وكاين السحور وكاينه وجبه خفيفه بيناتهم، تقدروا تاخذوا فيها دي سالاد، تقدروا تاخذوا فيها دي فروي، تقدروا يعني داكشي اللي ما ممكنش انكم تدخلوه في الفطور تقدروا تاخذوه في ديك الوجبه البينيه. من الوجبه البينيه عاود تقدروا تاخذوا فيها اتاي مع سلو. بارك عليكم، راه غادي يقعد لكم القليم وغادي يفيدكم. ولا تقدروا تاخذوا حتى سلو في السحور كما بغيتوا. وطبعا الوليدات هذه سي لوكازيون باش يستافدوا من السفوف، لان كيعاونوا الوليدات الصغار بواحد الشكل كبير. كله منافع. فنتمنى انني نكون جاوبتكم على الاسئله ديالكم وفتكم. كنزرب في الهضره، سمحوا لي، بغيت باش نقول بزاف ديال الهضره وما تملوش معايا وما يجيش عاود الفيديو طويل بزاف. فوالا كان هذا الفيديو ديالنا اليوم. شكرا على حسن المتابعه ديالكم، نلقاكم على خير فيديو مقبل ان شاء الله. شكرا على التعاليق ديالكم، شكرا انكم رادين معايا البال، رادين ليا البال، ورادين القناه البال، ورادين لبعضياتكم البال. نلقاكم على خير فيديو مقبل ان شاء الله. الى ذلك الحين تنقول لكم خليت لكم الراحه.